يا جماعه، شلون اجت؟ شوفوا شوفوا شوفوا. اوه، هيجي، راح يجي، اركض. سمعت صوت. نريد سفره. شكو مريم؟ الصاير؟ الصيف اجى. وش تريدين؟ صيف والناس تطلع سفرات وانت ما تطلعنا ولا اي والله يا بابا. اني ممنوع اخذكم لاي سفره، انتم ابقوا بالبيت. العربية هاي كان كنا بتركيا ما نقدر نتنقل الأماكن، هسه نقدر نتنقل، يعني شلون بابا؟ انا راح اخذك لحديقة الحيوانات واشوف. وين وين؟ الأسد. الاسد؟ أنا أول مرة بحياتي راح أشوف الأسد. اوديك الها؟ إيه. يلا امشي وياي. وين سرى، وين الحديقة الحيوانات بأول جولة صيفية؟ يلا إيه. بعد عندنا هواي جولات. العنوان راح يكون هسه أول طلعة لنا بالصيف بالمنطقة الجديدة. وراح يشوف الأسد ويهجم علينا. نستكشفها يا جماعة حديقة. وطبعا أنا أتمنى إذا ألاقي بيها جمل. يا ربي، سرى، اجى ابو الاوبر، يلا بسرعة خلينا نروح لحديقة الحيوانات. وصلنا للحديقة. يلا. الحديقة اللي راح نقضي بيها. بس انا اخيركم، تطبون اول شيء حيوانات لو وين؟ حيوانات. يلا للحيوانات، خلينا نشوف شو اسمه. هذا نعناع يا جماعة. هذا هاي كلها نعناع. نعناع. يلا امشي من النعناع، امشي. شوفوا لي الحديقة يا جماعة وكبرها. أعلام الهدف. اعلام كل الدول، يلا امشي. تونس، المغرب، العراق، الأردن، تركيا. اعمال اعراس. قاعة اعراس حلوة، يلا هسه. قاعات منهم كلها اعراس. اوه، قطار اكو. وين؟ شوف القطار هذاك، هو ناس قاعدين wow. بيه. حلو. نصعد بيه همينه، نصعد هم بيه. نفتر بس بالقطار. الصراحة اهم شيء نروح اودي مريم على الاسد. لازم تروح تشوف لازم نروح الاسد. نشوف الاسد. بس اخاف لا ياكلها الاسد. بس نسينا شغله. شنو؟ نسينا نجيب موز للاسد. لا، ما ياكل موز مريم. مريم زعلت، اقدم لكم اول ما دخلنا للحديقه. ليش مريم زعلتي؟ نركب هذا الصحن الدوار. ردنا يا جماعة نصعد بهذا النهر السحري، زين هي هيك نهر بلوفات كلش قويه، بس تدرين اكو بيها شيء زين، انه لان كلش سريع وراح نتبلل. والله العظيم. بس هسه وين نروح؟ اول شيء، اول ما اودي مريم. ها مريم، شنو شفتي؟ قرد، قرد تايه يا جماعه. اول ما طبينا لقينا قرد، بس هذا ليش هنا؟ أنا خطيه. اوه، اول ما دخلنا قرد. لا تمدين ايدك سرا، لا تمدين ايدك. والله نسينا نجيب موز يا جماعه، لو جايبين موز ويانا ابو يا لا لا علي، ليش تفتح الباب؟ كل عقلك؟ شفتي شلون هجم علي؟ لا علي، لا تفتح الباب، لا يروح يهجم علينا، لا لا. والله تحسي هاج قام ايه يفتح. بابا، شلون ضاج ضاج ضاج. لقيتها هاي، تعالوا. شنو شافت؟ بدا الاستكشاف يا جماعة بحديقه الحيوانات، بدا. شنو لقيتي؟ تعالوا تعالوا، خلينا نبلش نروح نتحرك. يلا يلا بسرعة على الحيوانات. اوه، هذا البجعه يمكن. والله يا جماعة البجعه هذه اول ما شفناها، ما شاء الله ايش قد كبير. زين البزونه ايش عجب ما ياكلوها. شوف البزونه يا جماعه. حلقة كبير. اوه، تعالي وراي، تعالي خلينا شوف الجمل، الجمل مريم. تشوفين جمل؟ يلا اركض، خلينا نشوف شو ياكل بالله هذا الجمل. يلا، هذا البجعه بس كلش كبيرة ما شاء الله، والله كلش كبيرة يا جماعه. بعد بابا، تشتم ريحة الأجنحة. ريحه مشاوي، خاف شوها للبجعه. جمل المغربي. الجمل المغربي، اي والله هياته يا جو، سبحان الله. جمل جمل، انت جمل جمل جمل، ارقص يا جمل. خلي هسه يجي، هسه يقول ما اجي. تعال تعال. جمل جمل، انت جمل. تعال. والله اجي. لا لا، يقول ما يقول ما يجون. والقراني والله يا جماعة اجى، سمع مريم، عبالي اكو اكل والله. ها ها، انت تريد اكل؟ هات هات هات. طو اكل، اكو اكل. ماكو، ما يصير. هاك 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 هاك. مع سبحان الله، عبالك اجى من قال مريم قالت عبالي عندنا اكل. يا جماعة، حتى الحيوانات تحب مريم. ايش مريم، شنو السالفة؟ قولي له روح، بلكي تي روح. يلا روح. زحليقانة هنا بالحبل بالنص يا جماعة، تكون موجودة على طول الحديقة هذه فوق النهر. راح اخلي سرى تصعد بيها. لا، انا اخاف. ليش؟ هذه هي وبنتها الصغيرة يا جماعه، والله حلو حلو. اي الكبش، اي. والذي الاروي. الاروي. الاروي، شوفوا شلون يباوع علينا يا جماعه، هذا شبيه يا ربي، سبحان الله. شنو اكو؟ يا لك نعامه يا بجعه، راح نوكلها، والله راح نوكلها. يلا مريم، اول مرة ما يا جماعة مريم راح توكل النعامه. يلا شوف هذا الحصان سرى، سبحان الله شلون زقج. القرد السقج. الفرس القزم. يوم تجيبي لنا مي من هذا ابو الماركت، يلا حتى وراها نوكل النعامه. نعامه شنو اسمها؟ شو اسمها؟ نسيتها يا جماعه. شو يسموها هاي دا يوكلها؟ نعامه، اي نعامه. يلا جت توكل النعامه، يلا مدي ايدك مريم، يلا. اوه والله يجرها قوي سرى، يجرها قوي يا جماعه. شلون جت؟ شوفوا شوفوا شوفوا. اوه والله مريم ما شاء الله، شوفوا شوفوا ما شاء الله. مريم تخاف من هذا. هي مسويه ريجيم، تاكل بس خضار. يا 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 يا. عجبك مريم؟ يلا. في يم ايده وهو كل ساعة يطيها، بس اريدك توكلين الجمل همينه. الجمل زين ايش ياكل؟ ها هم خس، اي همينه خضار وهاي الامور، اي هم. عزيز علي. يلا مريم تعالي. ما تدرون شنو سمعنا قبل شوي؟ والله صوت الاسد. الاسد، والله جدي. بس لازم نروح نشوف لان صايرة بدي ذنيك القفاصه لورا. لو يبين لو ما يبين. يلا، لا شلون يبين؟ اشوفكم شيء يخاف. السلحفات، شوف السلحفات يا جماعة هنا نايمه، ها. هاي دي السلق لازم. يلا سرى، بسرعة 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 على الاسد، والله شفتها صورتها، بسرعة على الاسد على الاسد. شو تخايلي ويطلع الاسد؟ يا ربي راح يجي راح يجي، اركض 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 اركض، لازم نروح نشوفه. والله والله العظيم يا جماعة صوته لو تسمعوا. والله اول مرة اسمع صوت اسد. يلا يلا تعالي خلينا نشوفها هسه، نروح من هنا. لا لا لا، من هنا من هنا، اسمع من عندي مريم، من هنا انا شفتها. غانا للقرد، حاطه له زحليق انا يا جماعة حتى يزحلق. والله امشي امشي، خلينا نروح من الشباك الثاني. تعالوا شوفوا البيت مالته ايش قد كبير، والله كلش كبير يا جماعه. نريد نوصل للاسد. متى وصول الاسد؟ متى وصول الاسد؟ شنو شفتي مريم وسرى؟ الناس انا ناس. شو اسمه؟ نسناس العنبلج، هذا اسمه. شوفوا شوفوا يا جماعة شلون قاعد يزحلقون هناك. العاب العاب. هذا عايش اللقطة سرى. طاووس هندي. وين الطاووس الهندي؟ اوه تعالي نوكل القرد من يم عمو، تعالي تعالي من يم هذا نوكل القرد. اوه سبحان الله يا جماعة يمد ايده، شوف شو صارت حركة، صارت حركة يا مريم. يا جماعة صارت مشكلة بين مريم والقردة. نطي للثاني للثاني، هذا الاول واحد الفوق، الاول واحد الفوق، الاول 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 الاول. كبير، شوفوا شوفوا شوفوا. بابا هذا الصغير ابنه الكبير الفوق. ابنه، شوف وين صعد يا جماعة فوق. يا سبحان الله. ما شوفوا هو ابنه، هو ابنه. ولا يلا. ولا لا. ولا ولا، خليني افوتها. هاي غربة. شوف يا جماعة شلون شوف شوف شكله من ورا، شوف شكله. شفتي مريم؟ ولا. سبحان الله. اي بس بتدرون حرامات ما يبين كلش هواية بسبب الفتحات. اي. هندي. شوفوا يا جماعة هذا زيت حلو. ها ها علي شنو شفتوه؟ اوه مع هاي العصافير. شو اسمه احنا نصح الكناري. الكناري ياي. وهذا همينه الثاني. الكوت. كوكتيل. نفس الاسم حلو. عندنا بالعراق، نفس الاسم كوكتيل. اسمعوني اسمعوني يا مريم، او فيها هاي الغزالة نايمة الاوروبية. اسمعيني يا مريم، احنا هسه شنو قاعد نبحث على منو؟ على الاسد، جار البحث على الاسد. علي خاف مهزوم. لا شلون مهزوم؟ صار لا تخبلينا، خلينا نشوف الاسد وينه. وينه؟ وصلنا للاسد يا جماعة، وصلنا للاسد. شنو اسمه؟ الاسد الافريقي. ها، ايش قد عمره؟ يعني هذا مثل ما نقول هو ابن ام الاسد هذا. شوفوا يا جماعه، بسم الله الرحمن الرحيم. شفتي مريم؟ شفتي؟ اوه، وهذه شنو؟ هذه يمكن زوجته. شوفوا ابنه الصغير هذاك، ابنه نايم بالقاع يا جماعه، ابنه نايم بالقاع. عنده طفلين، ولد وبنية. شلون ابغى اقول لك اياها؟ اكو ناس يربون هذا الاسد. الصغير، اي. يربون لحد ما يكبر بقد هذا ويصير اسد. يتبرعون. بس انتم يا جماعة شوفوا لي هنا اللقطه، شوفوا شلون قاعد، شوفوا لي الاسد، اوف. نفس قعدتك، لان انت انباوع علينا، اندار علينا يا جماعه. ما يخوف علي. انهزموا، اسمعوا من عندي وانهزموا مني انا، والله اسمعوا مني وانهزموا. امشي امشي امشي، اركض، يخوف. انت لما كنت واقف هسه زينة. مصدوم بي والكعبة الشريفه، شفته هيك نفس يباوع. وجهك يباوع. نفس وجهي يباوع علي. بالطول بالطول، هيك وجهه بالطول دا يباوع علي. شكرا يا مريم، شكرا يا مريم حبيبتي، شكرا. لحيتين. ايه، انا هم عندي لحية مريم. لا، انت لحية عندك. لا، شلون وين السلاح مالتي لابسه؟ لك بابا، ليش ما تقعد عاقل؟ لك تقعد عاقل. اقول لك تشبه الاسد، wow. شكرا، انت انت ملك الغابة هاي. وانت بنت الملك الغابة ذاك نايم بالقاع، متفقين؟ سمعت صوته؟ والله العظيم يا جماعة هذا صوته الحقيقي، والقرآن كش جلدي كليته. متعصب من ذول الأصغارة، والله العظيم متعصب. ظاهر لهذا السبب. شوف جلدي كش كليته والله. عصبي، صاير عصبي. والله متعصب يا جماعة. يا جماعة سمح، أول مرة أسمع صوته وأنا واقف يمه، والله العظيم زلزل المكان الزلزل. ضايج ضايج. متعصب من هذولاك أولاده، والله متعصب من ذولاك أولاده يا جماعة. شفت وجهه؟ شفتوا يا جماعة الأسد؟ والله لا. عصفور. اجي اجي اجي، سبحانك ربنا. هم والله القرآن سرى، والله اصفريت اني، مريم قامت تطي الوان. ها قاعد يفتر، قاعد يفتر ورا واحنا واقفين يمه، وبس احنا يعني هسه يطلع يفلسنا على التمن. شوف شوف. ما شاء الله يا جماعة ايش كبراته. انا مكاننا احسن لنا، استروا علينا، استروا علينا، الله يخليكم استروا علينا، خلي رب العالمين يحفظنا. اول ما يعني صدق سرى شنو رهبة، والله العظيم رهبة مو طبيعية. علي نفسه هو برج الاسد. واني برج الاسد، الله يعني الاسود تلاقت. في الدنيا. ها مريم حبيبتي، مريم صخنت يا جماعة. ذاك البرج دا تشوفون، ذاك البرج العالي الخشب هذا، نصعد من عنده وننزل بالحبل هيك من هنا فوق النهر. من هيك بلش اول واحد؟ ليش؟ بدي اصعدي انت، واذا وقعتي حتى احنا ما نصعد. اي عرفت. دقيقة، انت ايش قد وزنك؟ ايش قد وزنك؟ انا وزني 260. واني وزني هم ثقيل. اخفف وحده بينا من هي؟ مريم. اخفف وحده بينا مريم. شو تقولين مريومه؟ وانا انزل وراك. ها؟ لك صير قوي. هاي ما اسم الله، يمكن صخنت يا جماعة. ها مريم؟ انا اخاف، بس انا خايفة لا يهجم علينا الاسد، كل شيء ما اريد. والله كل شيء وراء الاسد. كل جماعة شوفوا شوفوا شلون اجى. شنو رايكم مريم لو سرى لو علي يجربون؟ اوه ها مريومه، ها مريم شنو رايك؟ حلوة تجنن. انت اروح. اخفف واحد منو بينا؟ انت. مريم، مريم يلا قدامي، يلا مريم. بابا ازعل. ليش تزعلين؟ احنا نشوفك من هنا نسلم. نسوي لك bye bye. يلا. علي ما تخاف لي يهجم علي انا الاسد؟ علي انت صدق لو تشاقه، انا اريد اطلع من هذا المكان كله. والله العظيم يا جماعة الاسد غير، خلاها هاي كلها تسكت. يما. خلاها تسكت الصوت. وين راح نصعد راح هسه؟ نصعد بثلاث العاب هي الاجمل تقريبا. اول يلا. نصعد بهذا ال dragon. يلا يلا علي. مريم راحت متحمسة. اول وحده تريد تصعد. انت اول وحده. يمكن معزل ما مفتوح. يلا بسم الله. راح تبلش بالخفيفة، بس بعدين راح تبلش بشي كلش قوي يا مريم، واحتمال الأسد يطلع علينا. دير بالك من هسه أقول لك. راح تنطلق والله، والله راح تنطلق، لا يغركم. اي والله يا جماعة، شوفوني أنا قاعد بالمقدمة وسرى ومريم ثاني شي. ها جاهزين؟ 1 2 غروب الأسد، ايش عليك بالغروب؟ انطلقنا. حلوة، اتفقنا. بس لا راح يطلع لنا الاسد يا جماعة بنص هذا اللعبة. الله يستر والله. يا ربي يا مريم، سرعة مريم. يا جماعة احنا هسه بالقمة وراح ينطلق بينا من وين؟ الدراجة. بلشت بسرعة والله، بلشت. ديروا بالكم، ديروا بالكم، كلش قوية، ديروا بالكم. يا رب سلمك، يا رب سلمك، يلا يلا يا والله بس راح اوديكم اللعبة الحوت الاسود الكبير. يلا يلا يا جماعة، يلا. والله تخوف فايز صعدنا بس. الحوت يا جماعة ذاك هو هناك اول لعبة موجودة. شوفوا راح اروح اشوفكم اياها. يلا شلون هذا الصيف ويا علوش؟ يجنن. دقيقة هاني، هذا الشيء ما حاسب حسابه. بيت الرعب يا جماعة، بيت الرعب مفتوح. والله طلع اكو بيت رعب يا جماعة، أول مرة نشوف بيت الرعب. ها مريم وجهها صار أحمر وأصفر وأخضر. يلا بعد الدولفين نفكر نطبله. سرى تخافين من عنده لو لا؟ يخوف؟ راح اصعدك بهذا الدولفين اللي هو اكبر لعبه. انا من هيك خفت. زين يلا خلي بالكم، هذه اخطر لعبه. تسكرت لا تخافين. يلا بسم الله، يلا بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحوت بدا ينطلق يا جماعة. اوه اسمع مني يا، بدا ينطلق والله العظيم. ها يا مريم، واو امسكي. واو يا جماعة ما علي ما حدا. ها مريم حلوة. واو ايش سويت لك؟ وهذا الشخص مصطفى همينه ساعدنا. bye bye يا مصطفى. يلا حبيبي والله ساعدنا. حتى لعبنا يا جماعة، لعبنا لعبتين بدون تذكره، صح لو غلط؟ لان شنو؟ لان هو طلع يعرف مريومه. يلا يا مريم وين؟ لعبه الكرات، لعبه الكرات هسه، لعبه الكرات. لا هذا لا مريم خلينا بالكرات، حرب الكرات نعمل. يلا زين. مريم فازت عليك علي، مريم فازت عليك. اوف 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 جنة ما شفت الضرب. يلا مريم، يلا مريم ده صورة. يلا يا حرب الطابات بين مريم وعلي. شوفوا حقيقة وحدة وحدة، حطي واطلقي. اوه رادت تجي براس مريومة. يلا مريم، يلا مريم عافية، بسرعة بسرعة بسرعة، اضربي على سرعة، اضربي. اوه رادت تجي براس سرعة والله يا جماعة. يلا مريم قوي. يوه يلا مريم. لا لا انا لا لك، انا ما علي، انا وياك، انا وياك. اضربي على السرعة يا جماعة، والله رادت تضربني سرعة. اوه اجت براس مريم، اجت براس مريم. يلا عافية بمريم، الاخيرة الاخيرة. اوه سرى قاعد شنو بنص راسي اجتي. عافية مريم، عافية مريم، بنص راسها اريدك. يا ربي اجت بالتليفون. سرى زين انا ايش علي؟ زين انا ايش علي؟ يا جماعة صارت حرب مو طبيعية بين سرى ومريم. عافية بمريومه، عافية. طبعا سرى عافت هذا النفخ، قامت تضرب بايديها. تعاي انا اعلمك وين تروحين اليوم؟ وين تروحين اليوم؟ تعالي. مسرات خربطت منها بسبب هذه اللعبة الأولانية اللي هي مال الدولفين، صابها دوارها لقد ما افترت بشكل سريع كلش. ها سرى، شلون صرتي؟ تعالي مريم، خلينا نشوف سرى ايش بيها. ها سرى، طمنينا، طمنوني، تخربطتي؟ والله بسبب الدوار يا جماعة اللي صار بهذا الدولفين. ما صعد بيها علي، ما صعد بيها. الاسد وراك سرى، اسمعي من وخر عني، وخر. يعني حتى لو الاسد يجي ياكلك. الاسد ما اريد. زين، هسه شنو رايكم نروح اوديكم بمكان تاكلون بيه؟ شنو رايكم؟ اني بصراحة اريد العب. انا كلش جوعان. واحد اثنين بعد ما رجعنا للبيت والسفره مالتنا الصيفية الاولى، حتى نتغدى بالبيت مالتنا. حطوا like واشتراك وفعلوا زر الجرس. وشو نقول لهم لهنا؟ وصلنا نهاية الفيديو. مع السلامه، الفيديو الجاي اقوى راح يصير. bye bye. bye.